أبا أسمعكم بيوت جاتني ذا الحين من واحد غالي وبعدها نبي شلة ونلعب شوي مع البيرق ونطلع. تمام يا حبايبي في الكنترول. يقول من بعض ما شفته يضيق الجاش، من بعض ما شفته يضيق الجاش، بشويش يجرز من بشويش. أنا ما أدور في العظام عراش، نفس الرجل ما تقبل التهميش. يكرم جنابي عن جناب اللاش، اللي اليوم منه نبت له ريش. يصير كأنه من طيور الطاش، هم أول كان مدرية ويش. بهيم تنترعم على دباش، وشوف نفسه من دهات قريش. إلى قلط يجلس بدون فراش، هم ما عنده صحونة العيش. اللي على سور الرجال اعتاش، على المعزة مستحيل يعيش. لابوس نوعية لابو قطاش، عاشت على المدات والبخشيش. والمشكلة قلبي سوات الشاش، وقلوبهم لو فتشت تفتيش. انجس من الفار ومن الخفاش، مسببه في المجتمع تشويش. ونهاية الموضوع خذها كاش، حتيش لو تزعل علي حتيش. يا سلام. عطونا شلة وخلونا نلعب ونستانس قبل نمشي. خلني اخذ مع المبدعين، لا تنزلونا قاعد امسح توب فترة. لجلال وطن غنت عذبات الأوزان، واكتب شعوري ما تصنع طبعة. في مملكتنا كلنا ربع واخوان، متلاحم من ما فرقنا قطيعة. دار لها في القلب حب ومسكان، نفدي ثرها بالدمع ما نبيعه. في ظل هبة حاكم الدار سلمان، ومحمد اللي دايما في الطلعة. الذيب الأسحم ما يروع على الضال، ولا خوف الرعي سبع الجوعة. وحكامنا لسعود للعدل عنوان، من الولا ثابت وحنا نذيعة. والله يعز ديارنا عالي الشان، بلادنا اللي تفتخر بشريعة. ما مثلها موجود في كل الأوطان، مهد الرسالة والحرم به وديعة. نفخر بهذا الورث ما طول الأزمان، ونفوسنا للدين دايم مطيعة. والشعب مستامر رغد عيش ومان، ما عاش مغبون بظلم وخديعة. دار الملوك اللي لا كاين كان، وقامت تنخاها أصوات فزيعة. كم طاغي ينداس راسه وينهان، عقب المكابة قبضنا منيعة. خيالة العجة الأسنان وعنان، أصل مذبت مالفونا نزيعة. يشهد لهم من حد عرعر لجزان، والترك تشهد والحصون المنيعة. جاهم معزي كأنها السيف شمان، على العلا يرقى مراق سريعة. ومؤسس الدولة سلايلك حيلان، عبد العزيز وشاكرين صنيعة. على الهجن والخيل في كل ميدان، كله لجل دار بهلها رفيعة. يا جعل يثبت عند زوغات الأذهان، اللي ثبت حكمة بحكم الشريعة. لجلال وطن غنت عذبات الأوزان، واكتب شعوري ما تصنع طبيعة. في مملكتنا كلنا ربع واخوان، متلاحمين ما فرقنا قطيعة. دار لها في القلب حب ومسكان، نفدي ثرها بالدمع ما نبيعه. في ظل هبة حاكم الدار سلمان، ومحمد اللي دايما في الطلعة. الذيب الأسحم ما يروع على الضال، ولا خوف الرعي سبع الجوعة. وحكامنا لسعود للعدل عنوان، من الولا ثابت وحنا نذيعة. والله يعز ديارنا عالي الشان،
الزمان بلادنا اللي تفتخر بشريعة ما مثلها موجود في كل الأوطان مهد الرسالة والحرم به وديعة نفخر بهذا الورث ما طول الأزمان ونفوسنا للدين دايم مطيعة والشعب مستامر رغد عيش ومان ما عاش مغبون بظلم وخديعة دار الملوك اللي لا كائن كان وقامت تنخاها أصوات فزيعة كم طاغي ينداس راسه وينهان عقب المكابة قبضنا منيعة خيالة العجة الأسنان وعنان أصل مذبت مالفونا نزيعة يشهد لهم من حد عرعر لجزان والتغير